السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى كلشي يكون بخير. السلام جمال محسن وئام ياسر. J'espère que tout le monde va bien. Alors, في notre séance de chimie minérale غادي نتعرفوا على une autre structure. Donc من بعد ما سالينا tous les cristaux ioniques, nous allons passer maintenant aux cristaux اللي هما ايونو كيتسموا ايونو كوفالونت، وعندنا ان سول اكزامبل في هاد لي كريستو هادو. دونك بالضبط nous allons étudier la structure, une structure qui s'appelle structure in IAS. Structure in IAS. Cette structure ما كتنتمي لا لي كريستو كوفالونت ولا لي كريستو ايونيك، هي بجوج كتسمى une structure ولا فوالا une structure iono-covalente à caractère métallique. دونك انا ضروري نزيدو هادي في لي remarques. C'est une structure iono-covalente à caractère métallique. C'est bon. دونك غادي نشرحو كل وحده بوحدها. شنو كنقصدو بايونو؟ ايونو جايه من ايونيك، يعني فيها دي propriétés ioniques. Cela veut dire que la liaison ما بين Ni et As يعني كاينه واحد لا polarité. le As l'arsenic est plus électronégatif، دونك كتبان عندنا واحد دلتا موان دلتا بلس، ولكن ما عندناش الحق اننا نسميوها ايونيك 100% لان فيها واحد لو بورسونتاج ديال كوفالونت. يعني هذا الانحياز ديال لو دوبل الكترونيك في اتجاه الارسنيك ماشي هو واحد الانحياز كبير، وهذا الشيء السبب ديالو راجع لا ديفيرونس ديال الالكترو نيجاتيفيتي. دونك الا خدينا لا ديفيرونس ديال الالكترونيجاتيفيتي entre le Ni et le As, il y a tout simplement l'électronégativité de l'arsenic moins l'électronégativité du nickel. Alors on remarque bien que cette différence est égale à 0,2, يعني presque égale à 0, يعني ionique ou covalente simultanément. Et علاش سميناها à caractère métallique? C'est tout simplement parce que le Ni, le nickel et l'arsenic fait partie des métaux. Et lorsqu'on parle des métaux, les métaux qui يتميزوا بأنهم، donc إلا كان عندي هذا مثلا un métal، الميتال كيتميز بدي électrons اللي كيتسموا les électrons libres. Donc ces électrons le déplacement ديالهم هو اللي كيكريي لنا لو كورون الكتريك، التيار الكهربائي كيخلقوا لنا في المنحى المعاكس. هادو فقط معلومات ثقافيه، مي توقعوا انه يقول لكم لو تيب دو لا ستركتور. دونك كنقول له سي اون ستركتور ايونو كوفالونت ا كاركتير ميتاليك. هنا بغيتكم تركزوا معايا في هاد لا ستركتور مزيان لانها مختلفه على لي زوطخ. دونك هنا فقط كو دي انفورماسيون. دونك ندوزو نرسمو لا ستركتور كما العاده. un hexagonal. alors مناش كتكون هاد لا ستركتور؟ كتكون من ليزيون ديال من نيكل بلس لارسونيك. دونك عندنا هنا النيكل كي اوكوبي دي بوزيسيون والارسونيك كي اوكوبي دي بوزيسيون. بالنسبه للارسونيك، دونك لارسونيك اون روج كي اوكوبي ليا اون ستركتور هكزاغونال كومباكت. دونك كما كنعرفوا كلنا l'hexagonal compact كيفاش دايره، les sommets plus l'intérieur de l'hexagonal et voilà. بقات لنا ليزيون دو نيكل كي اوكوبيو ليا tout simplement tous les sites. نعرضوا معايا البال s'il vous plaît. lésion de nickel occupe tous
les sites octaédriques. Tous les sites octaédriques. Et bien sûr, هنا فين جايين les sites octaédriques. Tout simplement, لاحظوا معايا. دونك هنا حتى اللي كنتسالف على الطريقه باش كنحددوا لي بوزيسيون ديال لي سيت. لاحظوا كيفاش كنديروا. كنجي لهاد لاكسي تو سامبلومون شتوه فوالا ها هو وكنقسمو. لاحظوا هنا شحال عندي المنتصف ديالو سي ان دومي، المنتصف ديال المنتصف سي ان كار، اي هنا عاوتاني شنو غادي يكون عندنا سي 3 كار تو سامبلومون. الوغ كنجي لهاد الان كار وكنرسم فيها واحد ليكزاغون. دونك تنجي لهاد الان كار وكنرسم un hexagone tout simplement. Quand j'ai le 3 quarts et je vais faire la même chose. Donc ça fait 3 quarts quand on un hexagone. Et voilà شنو كيبقى ليا فقط نروبيري فين جاييني لي سيت اوكتا بالضبط. دونك الا عقلتو لي سيت اوكتا كيجيونا بالضبط في هاد البلاصه هادي. دونك كيجيو متعاكسين مع الكرات الحمر. لاحظوا الكره الحمراء هادي الا سقطناها فين غتجي؟ غتجينا هنا. علاش؟ لان لاحظوا هاد المثلث داير بحال هاد المثلث. لي سيت اوكتا معروفين انهم كيكونوا معاكسين مع الكرات الحمر. يعني خص نورمالمون هذا المثلث الاحمر يكون خاوي. يعني فين غادي نمشي نعمر تو سامبلومون غنمشي نعمر هنايا الاس الان اي باردون اي كوم سا عامره في خاويه. دونك عامر اللي حداه خاوي. اي فوالا اي نو زالون فيغ لا ميم شوز الفوق ا 3 كار. دونك عامر خاوي اي فوالا. دونك هادو هما لي زيون هادو هما باردون لي اتوم ان اي tout simplement. فوالا دونك هادي هي لا ستركتور. عليا فقط واحد المساله ضروري ننبه ليها ملي يقول لكم تراسي لا ستركتور في اون بسودوماي. دونك هادي لا ستركتور هكزاغونال ان اي ا اس اون ماي لي هي كومبليت. اللي مفريض قال لي ريبريزونتيها في لا بسودوماي. دونك هاد السؤال كيتطرح بزاف واخا ديجا خدمتو شحال هادي، من الاغلبيه غادي يكونوا نساو لا استراتيجي باش كنحددوا. دونك هادو عندنا هما ان اي بيتا. الوغ الا بغيت نحول هاد ليكزاغونال دونك هذا كيتسمى لنا هكزاغونال كومباكت. الا بغيت نحولو لبسودو هكزاغونال كومباكت شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون دونك البرانسيپ سي تري فاسيل. هو انني كنجي كنختار هاد لا باز. كناخد ليكزاغونال كنقسمو على 3. دونك كناخد هاد لا باز تو سامبلومون. كناخد عاوتاني لا باز اللي من فوق منا. كناخد هاد لوزونج et de même
دونك وكنعاود نرسم واحد لا ستركتور اللي دايره بحال هكا. لاحظتوا معايا هاد ستركتور الصفراء، فوالا هاد ستركتور الصفراء هي اللي كنخرجها على برا. وكتعطيني لا بسودوماي. دونك غادي نخرجها كوبي كولي تو سامبلومون. نجاوب على واحد السؤال ديال وئام. مسيو عافاك، امتى كيكونوا لي موتيف اللي كاينين في لو بلان 1 دومي اي 3 كار ماشي متعاكسين؟ الجواب تو سامبلومون هو في لا ستركتور ملي في لي سيت تيترا. سي بون، في لي سيت تيترا ما كيكونوش معاكسين، في لي سيت اوكتا كيكونوا معاكسين. سي بون، لي سيت تيترا تيتعاكسوا، لي سيت اوكتا، لي سيت تيترا ما تيتعاكسوش. عقلوا عليها سيل فو بلي، نكتبها هنايا في الشاط. لي سيت تيترا ما تيتعاكسوش. لي سيت هادي راه ضروري خصكم تعقلوا عليها. لي سيت اوكتا تيتعاكسوا. واللي بغى يعرف علاش يرجع لي فيديو اللي فاتوا، يرجع يريفيزيهم. دونك 100% وئام اللي سولتنا هاد السؤال هذا راه ما كانتش حاضره في الحصه ديال لي سيت تيترا. دونك رجعوا لي فيديو اللي هضرت فيهم على لي سيت وغتعرفوا علاش هنا كنعاكسوهم وهنا ما كنعاكسوهمش. المهم في لي سيت اوكتا تيتعاكسوا، في لي سيت تيترا ما تيتعاكسوش. سي بون. الوغ نرجعوا نكملوا ليكسبليكاسيون ديالنا. دونك وصلنا في لا بسودوماي. دونك لا بسودوماي تنجي تو سامبلومون تنرسم هاد الطبقات هادو. كنرسم لو بلان 1 demi. Le plan 1 demi divisé par 2, c'est le plan tout simplement 1 quart. Et ici 3 quarts. Donc بنفس المنهجية كنجي tout simplement وكنبدا نرسم. Voilà 3 quarts. 1 quart. فهنا شنو كندير تو سامبلومون؟ كنجي كندير كوبي كولي، ما كندير حتى شي حاجه، كنخدم بلا ما نفكر، فقط غير كنقل من لا ستركتور. نقل حلال بيان سور، غيش حلال. دونك كنجي كنقل من هاد لا ستركتور اللي ديجا انا اللي رسمتها. دونك كنلاحظ هاد لو بلون سونطرال هو هذا، شفتوه؟ فوالا. هو هذا. ومن بعد الشيء الاخر راه قادرين تفهموه بوحدكم. فدونك شنو كنجي كندير تو سامبلومون كو دو كوبيي كولي. رانا لو بلون انفيريور. دونك لو بلون انفيريور فيه هاد الكرات هادو شفتوهم هنا. دونك كندير بحالهم هنا. رانا لو بلون ان كار كاين مقسوم على جوج بحال هكا. كلا لاحظتوا واحد الخط خضر دايز هكا. فهاد الجهه شنو كاين؟
فوالا عندنا واحد لو موتيف هنا سي بون. دو ميم عندنا عاوتاني في الأحمر مقسم على جوج. فوالا إلا لاحظتو مزيان هاد الخط هذا اللي كيقسم لنا الأحمر على جوج ها هو كوم سا. وكنلاحظ المثلث اللي اللور خاوي والمثلث اللي حداه عامر، دونك كنجيو كنعمر. وهذا هو المنع ديال المتعاكسين، شفتو متطابقينش، ils ne sont pas superposables. اي ابخي د لا ميم مانيير كنجي لهادي عاوتاني وكنقسمها على جوج. اشنو كنلاحظ انه عندي واحد الكره هنا، دونك كندير لها كوبيي كولي هنا. اي ابخي كنجي لي موتيف ديالي. اي فوالا هذه هي لا بسودو. دونك الا قال لي البروف تراسي ولا خدم على لا بسودو ماي، هذه هي لا بسودو ماي tout simplement. Est-ce que c'est clair? Donc بقالنا ندرسو نحاولو نديرو l'étude de la structure. Mais j'aimerais bien نشوف إلا كانوا des questions. Donc اللي كان عنده شي question يأكتيفي الميكرو ويسولني، سينون نكملو l'explication ديالنا. Donc شنو هي أول حاجة كنبداو بها؟ c'est tout simplement le nombre 1. On va calculer le Z, le nombre ou le groupement formulaire par maille. Donc en ce qui concerne le nombre de lésions AS, عندنا شحال من صومي في l'hexagonal. donc عندنا 12 6 لتحت و 6 الفوق، donc c'est 12. كل وحدة elle est partagée entre 6 donc fois 1 sixième plus هادو اللي في لا باز دونك عندي جوج multiplié par 1 demi et voilà plus 3 à l'intérieur. Donc le nombre de motifs de AS c'est égal à combien? Donc 2 plus 1 plus 3, donc c'est 6 AS par maille. Et ندوزو le nombre ديال les ions ou le nombre ديال les NI. Donc c'est très clair انهم كاينين عندي 6 à l'intérieur, donc c'est 6 NI par maille. Et finalement le Z ديالي شحال كيساوي 6 NIAS par maille tout simplement. Donc احنا حددنا le Z شحال كيساوي. Et nous allons passer maintenant à la deuxième partie de. Donc nous allons essayer de déterminer la coordinance. Donc la coordinance شنو كنجي كندير tout simplement on a NI occupe un site octa. Site octa, cela veut dire que sa coordinance égale à 6. Alors كيفاش يمكن لي نديمونطري بان لا كوردينونس ديال NI كتساوي 6؟ دونك كنجيو لهاد NI مثلا اللي هنا، لاحظوا معايا il occupe un site octa. دونك نحاول نحسب شحال من AS كيدور هاد السيت اوكتا. دونك ركزوا معايا على ديك النقطه الكحله. فوالا دونك عندي 1 2 3 c'est bon 4 5 6. Donc on remarque bien que chaque NI il est entouré par 6. c'est bon. كنحاول نديرها بالاخضر باش نبقاو محترمين الكولوراسيون. Donc chaque NI il est entouré par 6 AS à la même distance. Donc غادي نحاول نديسيني باش تعرفوا علاش كنهضر شكون هو l'octaèdre. Donc l'octaèdre tout simplement
هو هذا. فوالا هذا هو لوكتايدر ريغوليي، فوالا اللي كيونتوري لينا هاد لاطوم سونترال. ندوزو نحددو عاوتاني لا كوردينونس ديال اس. دونك coordonnance de l'arsenic égale à combien. donc إلا خدينا على سبيل المثال، هنا غنحتاج ضروري الكحل. إلا خدينا على سبيل المثال هاد الارسونيك هذا، اجينا نشوفو به شحال داير به من ان اي. دونك كنلاحظ انه دايرين به شحال 1 2 3 لتحت و 3 الفوق. سي بون. حتى هنايا غادي نجي نحاول نلاقي ما بين هاد لي كومبوزون. فوالا هنا ما كنلقاش واحد لوكتايدر، مي كنلقى واحد لا ستركتور كي سابيل ان بريزم ا باز تريونغولير. وهنا ضروري نزيدوها في لي رومارك. دونك هنا واحد لا رومارك مهمه بزاف. دونك احنا بعدا بان لينا ان لا كوردينونس كتساوي 6. مي بقالنا نديرو واحد لا رومارك اللي هي مهمه. علاش مهمه؟ لان الاغلبيه كيخلطوا ما بين المفاهيم. باش نفهموا البرانسيب ديال لو سيت اوكتا ولا ديال، دونك كاين واحد الفرق. اغلبيه كيخلطوا ما بين هادو كيتسموا لي polyèdres de coordination. donc les polyèdres de coordination. نهيلة واش تلقى شي حاجه؟ نهيلة واش تلقى شي حاجه؟ لا. كنسمع شي موسيقى. لا. بصح وين على الطرقة؟ ورا كنسمع شي موسيقى. لا. واش دايره لي زيات؟ دايرة هو اللي حيدتو. وكنتي طالقه شي حاجه؟ ايوا راه كنسمعها. ورا حيدها والله حلوة. صافي. alors une autre question. monsieur دابا علاش درنا اس في لي سومي ماشي ان اي؟ راه ممكن. شوف وئام، ممكن ايشونجيو لي بوزيسيون باغ اون سامبل ترانسلاسيون. ازاحه غتقلب ليا. راه قلنا ماشي ديما. مثلا فاش كنقول ان ا سي ال كنقول ان ان ا بلس كتكون عندي في لي سيت و سي ال كتكون في كوبيكا فاس سونطري. راه ممكن نقلبوه ماشي بالضروره. اون سامبل ترانسلاسيون تقدر تقلب ليا كلشي. طرد ليا الا اس في لي سومي و طرد ليا الان اي في لي سومي والا اس في لي سيت. ممكن يتقلبوا، ولكن كنقلبوهم ماشي عشوائيا. كنقولوا هذه ترجع لهنا هذه ترجع لهنا. نو سي ماتيماتيكمون باغ لا سكون ابل لا ترانسلاسيون.
الور نرجعوا نكملوا هاد لي بولي ادر دو كورديناسيون شكون هما بالضبط. دونك عندنا جوج الانواع ديال لي بولي ادر دو كورديناسيون. كاين سكون ابل وهاد ساشون بيان كو هاد لي بولي ادر دو كورديناسيون هنا نوطيو معايا سيل فو بلي ان لا كوردينونس ديالهم كتساوي شحال 6 بجوجهم. مي سيل فو بلي دي بولي ادر كي سون ديفيرون. ممكن تحط هاد السؤال هذا la nature déterminer la nature de polyèdre de coordination. كاين واحد لو polyèdre de coordination اللي داير بحال هكا. دونك وهذا هو لو polyèdre اللي حنا كنعرفوه اللي ولفنا كنتعاملوا معاه. دونك هنا بغيت واحد العقليه شويه 3 دي. فوالا كيكونوا عندي دي موتيف دونك باش نشيماتيزيو مزيان نخدمو على فوالا هادو شكون هما. هادو هما لي اس. سي بون كنجي كندير هنايا واحد السونتر ديال دو غرافيتي ديال هذا لوزونج كنطلع للفوق كندير كرة الفوق وكرة لتحت تو سامبلومون وكنبدا نلاقي السلوكه. لاحظتوا كيفاش داير التترايدر. هذا هو لو تترايدر. سي لو تترايدر ريغولير. باردون ماشي لو تترايدر اش كنقول سي لو اوكتايدر. اوكتا جايه من 8 ادر فاس عنده 8 فاس. سي بون عنده 8 فاس. وهنا الى خدينا هاد السونتر هذا سي ان سيت كي اونتوري بار 6. سي بون فينا هما هاد لي 6 ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 5 et 6. C'est bon. Donc l'atome central elle est entourée par 6. Voilà. Donc هادشي بالنسبه دونك غادي نوطيو هنايا بالراه هذا هو لو ان اي وهادو اللي بالاحمر هما لي ا اس. Le deuxième type ديال les polyèdres de coordination c'est ce qu'on appelle le prisme à base triangulaire. شكون هو هذا لو بريزم ا باز منشور بريزم ا باز تريونغولير؟ هو هذا تو سامبلومون كنجي كنرسم واحد مثلث باش يجيني الامور مزيانه. فوالا غنحاول نرسمو بالخضر بنفس لا كولور اللي خدمنا به في ستركتشر. شو دابا شنو كنرسم داك المثلث. اين مثلث بالضبط اللي كنرسم هذا شتوه. دونك كنرسم بالضبط هذا المثلث شتوه هذا. الوغ هاني رسمتو. دونك كندير الكرات اللي فيه تو سامبلومون ها 1 ها 2 ها 3. لاحظوا هذا المثلث غادي ندير ليه كوبي كولي ونعاود نحطو لتحت تو سامبلومون. لاحظتوا مثلث لتحت ومثلث الفوق. اللي عنده التينيس ولا الليمون ولا التفاح راه يقدر يصاوب هاد لي ستركتشر هادو كوم سا. ودونك شنو كنجي كندير تو سامبلومون كنبدا نلاقي السلوك عاوتاني نلاقي لي سومي
Et voilà, et je remarque la même chose. Le centre de gravité ديال هاد structure هادي كتسمى ما كيتسماش ان سيت ولكن كيتسمى ان سيت دو كوردينونس ايكال 6. دونك هذا كيتسمى عقلوا عليها الا قال لكم دوني لو نوم ديال لو بوليèdre دو كورديناسيون كنقولوا له سي ان prisme à base triangulaire حتى هو عنده في لا coordinance ديالو 6. ils ont la même coordinance mais des structures qui sont différentes. Donc prisme à base triangulaire. Et voilà. Donc هادشي اللي كاين في لا structure in IAS. ابار سا ندوزو نحددو لي كوردوني ريدويت ولا بروجيكسيون. ضربت ليلى نشوف واش ما كاينش اون كيستيون. اسكو سي بون ياسر وئام صفاء جمال؟ Alors ندوزو دابا la projection. Donc كنسمع شي question. C'est bien, oui, ok. Donc nous allons passer maintenant à la projection. Alors, quand je te tout simplement un hexagone. Donc, شكون هو هاد l'hexagone هو هذا بالضبط. الوغ باش تعرفوا علاش كندوي. لاحظوا معايا هذا فوالا. نحاول ندير الاسقاط على هذا المستوى هذا. Voilà. Donc voici le plan, mon plan de projection. Alors كنجي كيما العادة وكندير هنايا X Y et Z. Donc automatiquement غادي تكون عندي هنايا X donc هنا X هنا Y et voilà. كنجي كندير هنايا
les AS tout simplement ils ont كاين عندي دي AS اللي جايين في 0 وكاين عندي دي AS اللي جايين في 1 وكاين عندي دي AS اللي جايين في 1 دومي. دونك هاهم هاد 1 دومي. دونك عندي هنا دونك هادو سي 0 1 لتحت الفوق لتحت الفوق وانتوما غاديين، وهادو اللي الوسط جاييني في 1 دومي 1 دومي 1 دومي تو سامبلومون. بقاو ليا الكرات الخضر الا لاحظتوا كيجيو متعاكسين مع لي سيت. دونك جاييني هنا ما كيجيوش في لي ميم بوزيسيون، ما كيجيوش سوبربوزابل مع لي سيت. دونك هنا سي عندي وحدين جاييني في 1 كار و 3 كار تو سامبلومون. فوالا وهذه هي لا بروجيكسيون سور لو بلان اكس او ايغريك. بقى ليا شنو لي كوردوني. Alors, quelles sont les coordonnées réduites ديال AS? AS c'est simple, c'est 0 0 0 qui signifie les sommets. Et puis هادي شحال عندها c'est 2 tiers 1 tiers وزاد كندير لها الكوبي كولي من هنا دونك c'est 1 demi. Après les ions Ni عندهم 1 tiers 2 tiers. لاحظتوا متعاكسين، هذا هو المعنى ديال متعاكسين. Par rapport à Z, il y a ceux qui se trouvent à 1 quart, ou il y a ceux qui se trouvent à 3 quarts, tout simplement. Pardon, خصني نخليهم 1 tiers 2 tiers. Donc 1 tiers 2 tiers 3 quarts. فوالا وهادو هما لي كوردوني ريدويت ديال لا ستركتور ان اي اس. ابار سا الحوايج الاخرين راكم قادرين تحددوهم في هاد لا ستركتور. il faut noter deux choses qui sont importantes في هاد لا ستركتور هادي. هي سي ستركتور ايونو كوفالونت ا كاركتير ميتاليك، يعني ما هي ايونيك ما هي كوفالون ما هي ميتاليك، بل جمعهم بثلاثة. Monsieur, وي s'il vous plaît, l'atome ديال le centre. هنا اتوم ديال وي وي جي اوبليي لاتوم دو سونتر تري بيان. حتى هي عندها هادي ياك هادي اللي جايه الوسط سي 0 Ah oui, monsieur. 0 1 تري بيان. في لا بروجيكسيون كنديرو 0 1 مي في لي كوردوني ريدويت ما كنديروش ال1 كلشي كيكون عندي دي 0. سي بون. Ah oui, merci. مرحبا صفاء. اوكي دونك اسكو سي كلير ندوزو ما عرفتش لا ستركتور ا 2 بي واش ساليناها الحصه اللي فاتت ولا لا اخر سيونس. الوغ في لا ستركتور كا 2 او دابا عاد رجعت ولا ا 2 بي عاد رجعت ليها ولاحظت اننا كنا بديناها ودزنا الترانسلاسيون وما كملناهاش. دونك غادي نرجع ليها بالزربه باش ندوزو لي كريستو ميتاليك. فوالا دونك نرجعو لا ستركتور ا 2 بي نحاولوا نضيوها.
Alors كما شفنا في الحصة اللي فاتت أن il existe deux types de structures A2B و AB2. شرحنا شنو هي AB2. CAF2 c'est la structure fluorine. Maintenant nous allons passer à la structure anti-fluorine. Donc la structure anti-fluorine أو ما يسمى بلا structure A2B. structure de base ولا de référence هي K2O. d'accord يعني بحال O هي l'atome central ولاصقين فيها les deux K. دونك فاش كتفرق لينا هاد الكادو او لي ليزون كيتهرسو فيغ الاكسجين كتعطيوني الكا كيفقد. دونك كنلقى دو كا بلس الاكسجين تيكتسب جوج ديال الالكترونات دونك كيعطيني او دو موان. دونك عندي جوج ديال لي كا و او دو موان. الوغ لا ستركتور كا دو او تو سامبلومون هي هادي. دونك كنشد واحد الكوب وكنحاول نقسمو على 8. فوالا دونك انا قسمت على 4 باش نربح الوقت. نحاول نكوبي هادي. فوالا هو الكوب ديالنا تقسم على 8 اوتوماتيكمون. فوالا دونك كنحاول ندير اكس y زد. دونك لاحظوا معايا كيفاش كنروبيري باش نعرف فين اللي غيشد سي اف سي وفين اللي غيشد. دونك عندي كا بلس ياك ستركتور ديالي كتكون من كا بلس. نحاول نعطيها شي كولور ها كا بلس وكتكون من اف او دو موان. الوغ كا فيها دو يعني هي اللي غتشد لا ماجوريتي ديال لي سيت. سي بون. Et c'est pour cette raison qu'on dit que le O2- il va occuper une structure CFC. Ou K+, il va occuper tous les sites tétra. Bien sûr, قلنا راه ممكن يتعكسوا. سي بون ماشي بالضروره تقدر تكون K+ كتشد CFC مي الحل ديال هذه المشكله هذه راه ما كنخدمش عشوائيا كنخدم بار ترانسلاسيون واللي شفناها في لا ديرنيير سيونس. لا ديرنيير سيونس هنينا راسنا من داك السؤال ديال لا ترانسلاسيون. دونك ماتنون il suffit اننا نجي نابليكي ديريكتومون نعمر O2- في لي سومي بلس لي سونتر دو فاس. Et voilà les sommets plus tous les centres de face. Donc j'espère نكون عمرت كل شيء. كتبقى ليا K+ va occuper tous les sites tétraédriques. دونك غادي نمشي لتو لي سيت تيترا. دونك غادي نشرحها اخر مره. كنجي لهاد لي بوتي كيوب هادو شفتوهم. فوالا هذا هاد البوتي كيوب. فوالا غادي نعاود سيليكسيونيه كامل.
ها هو فين هو لو سونتر ديالو. دونك فين هو لو سونتر ديال هاد لو كوب، هو هذا تو سامبلومون. كنجي للسونتر فوالا وكنطراسي وكنرسم الكاب بلس ديالي، ها هي. وبنفس العمليه غادي نشد هاد الكوب عاوتاني، دونك كنمشي لكاع لي بوتي كوب ونرسم في وسط منهم كاب بلس. دونك انا راه كيبانوا ليا دابا مع كيسيون دابيتود ا فورس دو فورجي اون ديفيان دي فورجرون. دونك كيبانوا لي بوزيسيون تري كلير. كنشد كل بوتي كوب وكنرسم في السونتر ديالو واحد الكاتيون كا بلس، اي فوالا. دونك مازال عندي اون اريير غادي يجيني هنا باش كنعرف راسي بان راه رسمت دي تري بون. يقدر نلاقي بيناتهم ونلقى ان كوب. لاحظوا فاش كنلاقي بيناتهم كنلقى واحد لو بوتي كوب à l'intérieur de la structure، وهذه هي la structure K de O tout simplement. C'est bon. Donc on peut prendre l'origine sur anion ou la sur cation tout simplement par une simple opération de translation. Donc حتى لهنا ما كاينش مشكل. Et donc je passe directement au calcul. دونك واخا راه ديجا الحصه اللي فاتت حسبنا لو نومبر دو موتيف باغ ماي، ضروري نبداو بها دابا. دونك بوغ لو نومبر ديال ليزيون او دو موان شحال عندي لي سومي دونك سي 8 fois 1 huitième plus les centres de face c'est 6 fois 1 demi donc égal à 4. Le nombre ديال ليزيون K plus tous les sites 8 fois 1 égale à 8. Donc automatiquement le nombre ديال les K de O égale 4 K de O par maille. 2. Coordinance. Donc pour la coordinance شنو كنقول أن K plus occupe un site tétra, donc sa coordinance égale à combien? Bien sûr égale à 4. donc نجي على سبيل المثال هذه il occupe un site tétra ها هي. donc شحال كتساوي لا coordinance ديالها؟ ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 à la même distance. Bien sûr, à la même distance, on peut la démontrer par le théorème de Pythagore égal à a racine de 3 sur 4, tout simplement. Donc la coordinance de K plus est égale à 4. Et de même, la coordinance de O de moins, O de moins, il est entouré par 4 au-dessous et 4 au-dessus. Donc là, 1, 2, 3, 4. C'est bon. هما ونطلع للفوق عاوتاني في الكوب اللي يجي من الفوق منه. Et je vais démontrer la même chose. Donc la coordinance pour O de moins ça y est égale à 4 égale à la coordinance ديال pardon la coordinance par rapport à K plus, donc la coordinance de K plus est égale à 4. وشحال كتساوي la coordinance ديال O de moins. donc إلا لاحظتوا معايا فاش كنحسبوا كنلقى شحال 1 2 3 4 5 6 7 et 8. donc la coordinance de O de moins égale à 8. et voilà.
Donc K de O, 4, 8. Voilà, donc هذه هي لا ستركتور هذه كتسمى antifluorine. هذه هي لا كورينوس ديال لا ستركتور antifluorine. Nous allons passer maintenant au donc ندوزو la projection. Projection. Donc نحاولوا نديروا la projection على le plan التحتاني. فوالا كيعطيني الشكل ديال كاري. دونك كنريبريزونطي الاكس مع الاي. هنا عندي l'origine. Donc voilà, 1 2 3 4. donc عندي 4 وحده في السونتر. هادو كلهم bien sûr c'est 0 1. ثالثه ثانيه 0 1. سي بون. بقى ليا هادو اللي جاييني في لي سونتر ديال لي فاس لاترال. لاحظتوهم هاد الربعه هادو. دونك الا سقطت هادي مثلا هادي تجيني هنا وكنبقى محتفظ بنفس الارتفاع ديالها. دونك سي ان دومي ان دومي ان دومي. اي ابري كنجي لي سيت. واهم حاجه دابا في لا ريبريزونطاسيون هي هاد لي سيت. باش ندير اون تري بون بريزونطاسيون ديال لي سيت الوغ غادي نقسم هذا كنطلق ديما من ستركتور. دونك كنرجع ديما للستركتور. نجي لهادي مثلا هاد لو سيت الا سقط فين غيطيح ليا؟ يطيح ليا هنا فوالا في هاد البلاصه. دونك كنجي كنقلب على هاد البلاصه هنا كنلقاها هي هادي. سي بون، ها هو لو سيت طاح هنا. كنلاحظ عاوتاني دو ميم كاع هادو بنفس الطريقه غادي يطيحوا ليا هنا. كنلاحظ انه كاين عندي واحد لو بلون اللي كيرتفع بنفس الطريقه باش قسمنا ليكزاغونال قبيله. دونك عندي هنا ان دومي وهذا جاي في الان دومي ديال الان دومي. دونك هي الان كار. دونك كتكون عندنا هنا ان كار ان كار ان كار ان كار. وبنفس الطريقه كاين عندي واحد لو بلون سوبيريور. دونك شحال؟ سي 3 كار. دونك كلهم عندهم دي 3 كار. اي فوالا هذه هي لا بروجيكسيون ديالي. اي ابري كندوز لي كوردوني ريدويت.
Alors شنو هما لي كوردوني ريدويت ديال هاد لا ستركتور؟ عندي ليزيون او دو موان سي اف سي دونك سي 0 0 0 الى خدينا هادي ان دومي ان دومي دونك كنلاحظ ان الان دومي كيتعاود عندي دو فوا ان دومي 0 ان دومي 0 ان دومي و 0 ان دومي tout simplement. هذا هو الاو دو موان et je passe directement au CA2+, pardon, au K+, donc pour les ions K+, شنو هما لي كوردوني ديالهم؟ دونك كنجي كنقلهم من هنا tout simplement بحال هذا مثلا un quart par rapport à x, un quart par rapport à y et un quart par rapport à z, donc 3 un quart. كنتقل هذا عاوتاني ان كار والاسقاط هنا كيعطيني 3 كار دونك ان كار 3 كار اي توجور ان كار وكندور عليهم كاملين بنفس الطريقه. هذا عاوتاني الا سقطتو هنا يعطيني 3 كار وإلا سقطتو هنا يعطيني 3 كار دونك سي 3 كار 3 كار توجور ان كار. Et finalement كيبقى لي هذا 3 كار بارابور à x و 1 كار بارابور à y. Voilà, et 1 quart. Alors ها هما عندي لي كوردوني. دونك 1 2 3 4 كوردوني. دونك شنو كندير tout simplement لتحت كنيشونجي فقط غير لا بوزيسيون ديال حيتاش كيتعاودوا الاختلاف فقط غير في الارتفاع. لاحظتوا هاد الطبقه هادي كترتفع ب 1 كار والطبقه اللي فوق منها شحال باش كترتفع ب 3 كار. دونك هنا كندير كودي كوبيي كولي 1 كار 1 quart, mais كنرد بالي في الثالثه كنردها 3 quart. Donc هادو دي تكنيك qui vous permettre de gagner le temps et l'énergie. Donc 1 quart 3 quarts 3 quarts 1 quart 3 quarts كنقل فقط 3 quarts 3 quarts 3 quarts 1 quart 3 quarts. بيان سور في السطر الثاني راه كنبدل غير اللورانيه. لاحظتوا هنا 1 كار 3 كار فين ما كانت عندي 1 كار كنردها 3 كار. اي فوالا هادو هما لي كوردوني ريدويت ديال لا ستركتور K2 O. الوغ هنا غادي ندوز لواحد المساله مهمه اللي هي لا كومباسيتي باش نحيدو الاشكال كيفاش كنحسبوا لا كومباسيتي في هاد لي كريستو اللي هما دو تيب AB2 A2P. دونك هنا بيان سور اذا كانت شي حاجه اللي ما واضحاش نوضحها. دونك نضربو طليله نشوفو ياسر وئام صفاء جمال. Pas de questions. Alors, nous avons la compacité.
Alors pour une structure de type AB2 ou A2B, كيفاش كنحسب la compacité؟ Et bien tout simplement أنا كنعرف أن la compacité شحال هي tout simplement le Z fois le volume ديال les sphères ولا باش نكونوا plus précisément dans le volume ديال les motifs divisé par le volume de la maille. C'est bon. Le volume ديال الموتيف مثلا إلا كانت عندي une structure de type نبداو ب AB2. AB2 إلا رسمتها على الشكل ديال لويس هي هادي هكا كتكون بحالاش مثلا CaF2 هي CaF2. Alors CaF2, on remarque bien que le fluor est plus électronégatif, donc on a des notions de base de l'organique, donc il sera chargé négativement, delta moins, et ici 2 delta plus. Donc la rupture ou la coupure de la liaison, donc le F va gagner un électron, et de même l'autre F va gagner un électron. Donc finalement, on a combien? Très bien, donc on a Ca de plus. Donc degré d'oxydation de Ca égale à 2, plus juge d'LF, donc 2F moins. Et c'est pour cette raison, donc, je vais dire le Z باش كنعوض شحال كنا لقينا في le Z في CaF2 لقينا كيساوي 4. donc j'ouvre la parenthèse كنحسب الشعاع ديال donc on note que le R on pose que le R de Ca2+ هو R+, et on note que le R ديال F- هو R-, tout simplement. Et donc شنو هو الشعاع ديال donc 4 fois, très bien, c'est Ca de plus, pardon, c'est R+, 4 tiers, pi R plus à la puissance 3. Donc il faut noter que dans une sphère de rayon R كانت عندنا واحد الكرة الشعاع ديالها R فالحجم ديالها كيساوي 4 tiers pi R à la puissance 3. C'est bon? Donc 4 tiers pi R plus à la puissance 3 plus ولاحظوا معايا هنا عندي 2 هذه هي الأغلبية كينساو malheureusement أغلبية كينساو هاد 2 هادي. donc 2 c'est bon. donc 2 R moins donc 2 fois 4 tiers pi R moins à la puissance 3 divisé par le volume de la maille اللي هو tout simplement A à la puissance 3. حتى لهنا واضح. فوالا دابا حنا راه خدامين على CaF2 مازال غنخدموا على CaF2 ومن بعد ندوزو ل K2O. غالبا الا فهمنا CaF2 راه غنفهموا حتى K2O كيفاش كتحسب لها لا كومباسيتي ديالها. دابا المشكل في لا ماجوريتي ديال لي زيكزيرسيس كنوضعوا واحد اون بوز دونك كنوضعوا واحد لا سامبليفيكاسيون كنبوزيو ان R plus sur R moins égale à R. داكوغ كنسيبوزيو هادي كنوضعوها فقط غير اختصار. من بعد خصنا نلقاو واحد العلاقه نهائيه اللي هي بحال قلتو بوكو بلو سامبليفي. دونك لاحظوا معايا شنو غنديروا بعدا. نخرجوا علينا هاد العوامل اللي مشتركه 4 تير بي 4 تير بي نعملوا بهم نخرجوهم على برا. دونك شنو غادي نلقاو تو سامبلومون غادي نلقاو 4 تير
tiers pi facteur. Facteur de quoi? De r plus à la puissance 3 plus, on va تنساوش هاد 2r moins à la puissance 3. C'est bon? Divisé par a à la puissance 3 avec, ما ننساوش avec شحال كتساوي r plus r moins en fonction de a. Donc d'après la structure a déjà démontré أنها كتساوي a racine de 3 sur 4. Donc il a بغيت نخرج r plus sur r moins لتحت. Donc كتعطيني إلا بغيت نخرج a كتساوي 4 sur racine 3 r plus r moins. Donc je remplace a par cette expression. Voilà. Et n'oubliez pas que elle est à la puissance 3. Donc كيفاش غادي نسامبليفي هذه le maximum possible. نحاول نسامبليفيها le maximum possible. دونك في هذه الحالة هنا غادي ندخلو اون بوز. دونك هنا ركزوا معايا مزيان. فين مشات 4 ديال زد وي باردون كاينه 4 تما. Très bien, j'ai oublié ici un 4. Merci, oui. Donc 4 fois 4 tiers. نسينا هاد الكاطة هادي. Alors هنا on pose r plus sur r moins égale à r. Donc شنو غادي نجي tout simplement غنجي la compacité. غادي نحاول نخرج هاد r plus sur r moins. Donc 4 fois 4 tiers pi. Donc باش نخرج r plus sur r moins غادي نحاول نفاكتوريزي بها r plus voilà à la puissance 3 ولا نفاكتوريزي ب r moins je pense باش نخرج r plus sur r moins. Donc r moins à la puissance 3 غنعمل بها facteur de r plus. Donc ضرب في عدد وقسم عليه بحال ما درت والو. C'est bon. Donc أنا r plus sur r moins à la puissance 3 plus 2. C'est bon. Divisé par. Donc je vais faire la même chose. لتحت 4 sur racine 3 نعمل عاوتاني ب r moins facteur de r plus sur r moins plus 1 mais le tout à la puissance 3. C'est bon. Donc كنجي عاوتاني كندير نفس الخدمة. دونك دابا كنحاول نسامبليفي لو ماكسيموم بوسيبل.
دونك راني عملت ب ار موان. دونك شنو غيبقى ليا الفوق؟ 4 فوا 4 تير بي ار موان على بويسونس 3. هادي شنو هي؟ الا رفعت هادي على بويسونس 3 حتى هادي غترفع على بويسونس 3. و il faut noter en mathématiques que a à la puissance b sur c à la puissance b هي a sur c le tout à la puissance b tout simplement. donc كتعطيني r à la puissance 3 plus 2 divisé par 4 sur racine 3 fois r moins à la puissance 3 facteur de r plus 1 le tout à la puissance 3. Pourquoi? هذه هي tout simplement هي r. وهنا راه عندنا اونتر بارونتيز داخله في القوس. فاش كنقول لك a fois b le tout à la puissance x راه هي a à la puissance x في b à la puissance x. هادشي اللي درنا tout simplement. et après je peux simplifier par r à la puissance 3. je peux simplifier par 4. Et donc finalement on peut démontrer que la compacité C ما هي إلا 4 sur 3pi facteur de r à la puissance 3 plus 2 divisé par 1 sur racine 3 facteur de r plus 1 le tout à la puissance 3. et donc c'est finalement كتساوي شحال؟ donc c'est à la puissance p sur c à la puissance p t sur c. donc il y a 4 racine 3 pi نوطي عاوتاني أن راسين 3 سيغ راسين سيغ 3 إلا ضربت هنا في راسين 3 وضربت هنا في راسين 3 دونك كتعطيني هنا 3 على 3 راسين 3 تبقى ليا سيغ راسين 3. دونك هي 4 سيغ راسين 3 سي دونك شحال كتساوي لا كومباسيتي سي؟ هي 4 sur racine 3 pi r à la puissance 3 plus 2 sur r plus 1 le tout à la puissance 3. Est-ce que c'est clair؟ نسينا واحد الحاجة هنا. نسينا واحد المسألة، ارتكبنا واحد ليرور جو بونس. عندنا هادي على بويسونس 3 حتى هي دونك
اوتوماتيكمون شنو غيبقى لي هنا؟ جينا حتى للتالي وعمينا لها العين. باردون غادي نعاود نصح هذا المشكل هذا. دونك الفوق ما عندناش مشكل. 4 sur 3 pi r moins لتحت فين عندنا مشكل؟ عندنا هنا 4 على puissance 3 دونك هي 4 sur racine 3 fois racine 3 racine 3 دونك هكا غادي نحيدها انا على فوالا. دونك هنا غادي نسامبليفي جوج ديال لي كات، هاد الجوج غيمشيو مع هادي دونك كتبقى ليها راسين 3 بي. هادي حتى هي تمشي مع هادي دونك راسين 3 بي voilà sur r à la puissance 3 plus 2 سي بون. دونك بلس 2 سيل فو بلي. لا ارتكبت بشي خطا حاولوا تعاونوني سيل فو بلي. دونك كتبقى لنا لتحت 4 sur racine 3 r plus 1 donc la compacité C égale 3 pi sur 4. Voilà. حاولوا ترينيو على هادو سيل فو بلي مزيان، لان ممكن شي وحده تحط اللي ما كانش مولف زعما يكون خفيف فيها غادي يضيع عليه بزاف ديال الوقت في الامتحان. سي بون. واضحه كيفاش حسبنا لا كومباسيتي اون فونكسيون دو ار افيك ار ايغال ار بلس سير ار موان. وي سير تري بيان. راسين 3 على 3 هي 1 sur راسين 3. تري بيان هي هذيك. ياك ما درتش شي ايرور. المهم نتا تعاودوا تخدموها بوحدكم. دابا غادي نحاولوا نركزوا نخدموا في كا دو او. خدمنا دابا ا بي 2 غادي نخدموا ا دو بي ونحاولوا نركزوا فيها مزيان. دونك كنحاولوا نخدموا ا دو بي نتكونسونطراو فيها مزيان ومنها نريفيزيو واحد. يلا سير على بركه الله نعاودوا نخدموا لا دوزيام ستركتور. toujours from 0. alors رانا دابا
la compacité de la structure A de B. Cas de O. Cas de O, on a 2 cas plus. لاحظوا دابا الدو ولات عندنا عند البلوس. بلوس او دو موان. الوغ شحال كتساوي لا كومباسيتي؟ قلنا سي égale Z fois le volume ديال لي موتيف divisé par le volume de la maille. دونك شحال هو Z؟ لقيناه هو 4. le volume ديال لي موتيف هو 4 تير بي R moins à la puissance 3, يعني le rayon ديال l'oxygène à la puissance 3, c'est bon, plus الكاتيون يولي فيه 2, donc ضروري خصني ندير هنا 2, donc 2R plus à la puissance 3 bien sûr fois 4 tiers pi. alors غادي نخرجو كما العاده, donc عندنا هنايا toujours c'est 4 sur racine 3, bien sûr 4 sur racine 3 R plus R moins le tout à la puissance 3. Bien sûr, le volume de la maille est A à la puissance 3. Et voilà, donc je n'aurai dire avec R plus toujours sur R moins égale à R. Donc la compacité C égale, donc je n'aurai dire نخرج العوامل 4 tiers pi facteur de R moins à la puissance 3 plus 2R plus à la puissance 3 divisé comme d'habitude 4 fois 4 fois 4 sur racine 3 fois racine 3 racine 3. Donc R plus à moins le tout à la puissance 3. Donc nous allons simplifier par les deux 4. Voilà. Donc كتبقى لنا راسين 3 طلع للفوق و 4 ختهبط لتحت. فوالا تبقى لتحت يعني هادي. فوالا دونك انا غادي نعمل ب R موان دونك انا كنعمل وفي نفس الوقت كنشر باش نتاكد واش ديك العمليه اللي درتها صحيحه ولا لا. دونك انا غادي نختزل بهادي دونك صحيحه. حتى لتحت خصني نعمل نورمالمون.
دونك إلا عملت R moins facteur plus sur R moins plus 1 le tout à la puissance 3 R moins à la puissance 3 sur 4 R moins à la puissance 3 R plus 1 à la puissance 3 on a 1 plus 2R. Alors on peut simplifier par Ali. Et donc nous allons trouver finalement que la compacité C égale à racine 3 pi 1 plus 2R divisé par 4 R plus 1 le tout à la puissance 3. Donc on a 2R à la puissance 3. Et voilà. Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît? دابا راه لوكسي شوف هنا دابا راه ولا عندك قبيله كانت عندنا السي ا اف 2 دابا ولات عندنا جوج ديال شكون اللي عندك فيهم الدوبلو ماليكاسيون يعني عندك 2 زير بلس ديما كنطلق من ديك ستركتور دو باز الا عندك شوفها ياسر ملي عندك كا دو او دونك كتعطيك 2 كا بلس او 2 كا بلس او دو موان 2 كا بلس يعني 2 زير بلس يعني الار بلس هي اللي غتكون عندها 2 واضح فوالا دونك كوم سا كنكونو سالينا لي كريستو ايونيك وننتقل الى عالم اخر وهو لي كريستو كوفالونت. فك دابا مثلا هاد لي تيب هادو اللي كنقراو هادوك لي الموليكول اللي كينتميو لهاد لي تيب مثلا الان اس ال ولا السي اس ال ولا مثلا كاع هاد لي تيب واش غيكونوا عندهم نفس لي بروبريتي زعما نفس لا كوردينونس نفس الملتيبليسيتي نفس كلشي وي اون فوا كنلقاو مثلا فاش كيقولك ديتيرميني لو تيب دين ستركتور مثلا يعطيك كا بي ار هاد كا بي ار كتنتمي لستركتور ان اس ال دونك غادي نلقاو عندها نفس لي فالور نفس لا كوردينونس نفس لا ملتيبليسيتي نفس لو رابور انيونيك كاتيونيك اتسيتيرا المهم كيكون عندهم نفس الخصائص صافي داكور شكرا très bien الوغ ندوزو دابا لا ستركتور لي ستركتور دونك غادي ندير واحد الشيما باش نفكر دابا شنو الخريطه ديالنا فين غادا الوغ حنا دابا بصدد دراسه سكون ابل لا كريستالوغرافي ولا لا كريستالو شيمي بدينا في الاول معاياش شنو هي اول حاجه درسنا لي كريستو دونك درسنا لي كريستو نفيريفي بعدا واش كيبان لكم ليكرون دونك لي كريستو درسنا الميتاليك كيتكونوا لي ميتو معروفين كيوصلوا الضوء الكهرباء وكيوصلوا الحراره دونك في لي ميتو تعرفنا على لي ستركتور دو باز كوبيك سامبل كوبيك سونطري كوبيك افا سونطري و ليكزاغونال كومباكت كيتكونوا من نفس النوع المهم الميتاليك ما فيهمش بروبليم لي بروبليم كيبداو يبانوا ليا في لي كريستو اللي هما ايونيك هنا تعرفنا على جوج ديال لي كاتيجوري دي كريستو دو تيب ا بي و دي كريستو دو تيب ا بي 2 و ا 2 بي الاب بي تعرفنا فيهم على لا ستركتور الاولى سي اس ال
NaCl ZNS والنوعين ديالو البلاند والورزيت اللي سالينا الحصة اللي فات و دونك الايونيك فوالا 3 هما هادو الابي الابي 2 درسنا في الابي درسنا الكادو السي ا اف 2 وفي الA 2 بي درسنا الكادو حتى لهنا مزيان. الوغ دابا غندوزو ان اوتر تيب دي كريستو اللي هما لي كريستو كوفالونت. كوفالونت فيها جوج الانواع عندنا الكربون، دونك كنبداو بالكربون ديامون وغندوزو للكربون غرافيت. الكربون غرافيت فيه شويه ديال الخدمه غالبا غنخليوها الحصه الجايه. المهم في هاد الحصه غادي نحاولوا نبداو ان شاء الله الكربون ديامون باش يبقى لنا الكربون غرافيت. دابا هاد الخطوط هادي بغيتكم نيت تكوبيوها ولا تكرينيوها باش تعرفوا راسكم، باش تعرفوا راسنا فين غادي، باش تاخذوا واحد ليدي جينيرال على شنو خصني نكون ضابط، شنو هما المعلومات ولا لو سافوار اللي خصني نكون خارج منه بهذا الكور هذا. اخر حاجه غادي نختموا بها نسينا ما هضرناش على واحد لا ستركتور اللي جا معاهم بثلاثه، هي لا ستركتور NeAS دونك كتسمى ايونو كوفالون ا كاركتير ميتاليك. هادي انه في بارتي ديال لي 3 كتنتمي ليهم بثلاثه NeAS اللي شفناها اليوم. اي دونك في الحصه ديالنا دابا غادي ندوزو ندرسو ان شاء الله لا ستركتور ديال الكربون غرافيت ولا لو كربون دياموند. دونك ستركتور de type carbone diamant. دونك diamond اللي كتسمعوا به نيت الماس. فوالا كما كتلاحظوا معايا هنا دابا المشكل اللي عندنا في لا كريستالوغرافي هو ان شحال هادي لي شيميست كان كيحسبهم ان الفرق ما بين المواد هو المعدن. مثلا الذهب مختلف، الكربون مختلف على لو فير لان لو فير نوع ذره مختلفه والكربون ذره مختلفه. الحديد مختلف والذهب مختلف، لور مختلف. كان كيحسبوا من الاختلاف فقط على المستوى الذري اوكي او نيفو اتوميك. مي لو بروبليم اللي ظهروا لي سيونتيفيك ديال لا كريستالوغرافي لي سبيسياليست اون كريستالوغرافي برهنوا لينا ان نفس الماده، لاحظوا معايا كربون ذرات الكربون يمكن لينا نخرجوا منها جوج ديال البنيات اللي هما مختلفين. الماده الاولى هي سكون ابل لو ديامون الماس، والماده الثانيه اللي ممكن نخرجوا من الكربون هي الغرافيت. الغرافيت هو ديك الماده اللي كتكون قلم الرصاص، يسمونه بالرصاص. وما هو بالرصاص؟ الرصاص هو لو بلومب. دونك قلم الرصاص اللي كنكتبوا به وكنمسحوه بالقومه راه مكون اوتوماتيكمون من الغرافيت. شنو هو الغرافيت؟ سي دو كربون. شنو هو الديامون؟ سي دو كربون. دونك ils ont la même structure de base, ils ont le même motif. c'est bon عندهم نفس الموتيف، مي باش كيختلفوا ils ne diffèrent que par la structure. هادشي شفناه في الاورغانيك، هي لا نوسيون ديال ليزوميري. ايزومير c'est-à-dire مثلا C3H8 ممكن نغبريزونطيها بجوج ديال لي ستركتور ديفيرون. ممكن نرسمها بالطريقه التاليه،
دونك C3H8 ممكن نرسمها هكا 1 2 3، وممكن يجي واحد يرسمها ليا بهاد الطريقة هادي، بحالاش مثلا دونك نحاول نعطي مثال اخر. ليزوميغي غالبا كتبان لينا ابارتير دو C4، دونك كنعطي مثال بالC4H 2 fois 4 plus 2 اللي هي 10. دونك ممكن يجي واحد يرسمها بهاد الطريقة، وممكن يجي واحد يرسمها بهاد الطريقة. دونك الا جيت نحسب لو نومبر ديال لي كاربون 1 2 3 4، هنا 1 2 3 4، دونك 4 كاربون 4 كاربون. مي فاش كاين الاختلاف؟ كاين الاختلاف في لا ستركتور. كاين اللي يقول لي ودي راه لو نومبر دي زيدروجين مختلف، لا حتى هو بحال بحال. دونك 3 ديال لي زيدروجين هنا، 2 2 و 3. دونك سي توجور اون فا تروفي 10 زيدروجين. هنا حتى هنايا 10 زيدروجين، دونك 10 زيدروجين 10 زيدروجين. دونك في الشيمي اورغانيك كنسميو هادو باللي زيزومير، سي بون. مي في لا كريستالوغرافي كنسميوهم، عقلوا عليها ضبطوا معايا هاد السميه هادي، غنحتاجوها حتى في الدياغرام د فاز، كيتسموا لي فاريتي الوتروبيك. دونك الكربون غرافيت مع الدياموند كيتسموا دي فاريتي الوتروبيك. شنو هي ان فاريتي الوتروبيك؟ هي ليزومير، بحال النوسيون د ليزومير في الاورغانيك. ils ont la même structure de base mais ils ne diffèrent que par la structure. هنا الميم نفس الكونستيتيون مي كيختلفوا بالبنيه. دونك كما كتلاحظوا معايا هنا تو سامبلومون، ها هي عندنا البنيه هنايا ديال الماس الديامون، و ادغوات عندنا اون ستركتور اللي هي شويه كومبليكي سي لو غرافيت. دونك nous allons commencer par la structure la plus simple اللي هي لو كربون دياموند، والحصه الجايه ان شاء الله غادي تقريبا الكربون غرافيت غادي يدينا حصه كامله. فوالا على بركه الله ندوزو نبداو بلو كربون ديامون. دونك انا فقط خدينا واحد الفكره عامه فقط للتوضيح ونقدروا نستخرجوا منها واحد الحكمه. دونك لاحظوا معايا عندنا الماس والكربون، الماس وقلم الرصاص، هذا مثال يقتدى به. دونك دابا مثلا الاختلاف ما بين البشر، هذا واحد بنادم وهذا واحد بنادم اللي يصير ناجح في حياته، وبنادم اللي من فاشل في حياته. دونك الا بغى الانسان ينتقل من واحد الانسان فاشل لانسان ناجح، خصو الضغط. ملي كنهضروا على الضغط، الانضباط، خصو يضغط، فهمتيني، خصو يضغط راسو، يعني يلزم راسو، يحرم راسو من شويه ديال المادات، ياجلها، ما غاديش نقولوا يحرم راسو ولكن ياجلها على المدى البعيد، ياجل المكافاه ديالو. دونك خصو يرفع الضغط، ايضا خصو يعاني لا تمبيراتور. دونك جوج ديال لي فاكتور كنلعبوا عليهم اي اون بو ترانسفورمي ماده قلم الرصاص الى الماس باش تو سامبلومون بالمثابره وبالخدمه وبالجديه اتسيتيرا. فوالا هذا مثال، ومازال غادي نشوفوا امثله اخرين ان شاء الله في الدياغرام د فاز، كيفاش هذه كتسمى لا ترانزيسيون دو فاز. شوف واحد بنادم كان في واحد الشكل وتحول لواحد الشكل، علاش؟ لانه سد على راسو في البيت واحد الشهر هو كيخدم، ولا شهرين عكف على الدراسه ديال الدومين ديالو، البروغراماسيون ولا الديزاين ولا اي مجال من مجالات الحياه، الاي كوميرس اتسيتيرا، وبرع في المجال ديالو وحقق الاحلام ديالو. دونك it takes courage, it takes hard work. شويه ديال الموتيفاسيون. ارانا دابا الكربون دياموند. دونك شنو هو الكربون دياموند؟ هو واحد لا ستركتور اللي كتكون فقط من ذرات الكربون. كربون دياموند كيتكون فقط من دياموند، من الكربون. الوغ الموتيف برينسيبال هو لو كربون. هادو كيتسموا، دونك هاد العائله اللي كندرسو دابا لي كريستو، دابا راه حنا دزنا في الشابيتر 3 لي كريستو كوفالون. شنو كنقصدو بكوفالون؟ يعني كيتكونوا من دي ليزون كوفالونت.
دونك هنا ان بتي رابيل على لي ديفيرون تيب ديال لي ليزون. كاين عندنا اون ليزون اللي سميتها ايونيك، وكاينه اون ليزون كوفالونت. دونك شنو هو الفرق ما بين لا ليزون ايونيك ولا ليزون كوفالونت؟ لا ليزون كوفالونت هما دوك جوج وليدات اللي كانوا كيلعبوا عندهم نفس القوه، كيلعبوا بواحد الحبل والعقده الوسط. مثلا A مع A ils ont presque la même électronégativité, donc le doublet se déplace au centre. مثلا C مع C وهذا هو الغرض ديالنا، C مع C. donc دي liaison carbone-carbone c'est une liaison qui est covalente، يعني متكافئة، ما كاينش واحد الانحياز، عكس ديال لا ليزون ايونيك. مثلا Na مع Cl، لا سيدي الكلور كيجر عندو الالكترونات باغ ايفي اندكتيف اتراكتور ايتترا، كيتشارجا موان هذا كيتشارجا بلوس، كيعطيني ليزيون. دونك هنا ما كاينش ليزيون، دونك هادشي علاش تسماو الكربون ديامون في بارتي دي كريستو كوفالون. دونك الوغ شنو كي اوكوبي ليا الكربون؟ شنو هي الشيما برينسيبال اللي خصني نضبط على الكربون ديامون؟ كي اوكوبي ليا سي اف سي كوبيك ا فاس سونطري بلس لا موitié دي سيت تيترا، بيان سور بحالو بحال زد ان اس بلاند اون اوبوزيسيون. دونك عنده تقريبا نفس ستركتور، ماشي تقريبا ولكن نفس ستركتور ديال زد ان اس بلاند، غير هو كنحيد ديك زد ان وكنرد بلاصتها كربون، وكنحيد اس وكنرد بلاصتها كربون تو سامبلومون. اي ندوزو نريبريزونطيو لا ستركتور ديالنا هي هادي تو سامبلومون. فوالا كنطراسيو واحد الكوب كاري، كنديرولو ديك اللعيبه ديال كوبي كولي، اي فوالا كنلاقيو لي سومي. دونك نورمالمون كان عليا نقسمو من هنا. فوالا دابا غادي نديرو نصاوبو بعد هادي، قسمتو لأربعة ومن بعد ندير ليه كوبي كولي. فوالا دونك كوم سا غادي نحاول نمثل لي زاتوم ديال الكربون. انا غنخدم غير كولور واحد وبغيتكم تركزوا معايا. فوالا غادي نعمر كوبيك ا فاس سونطري،
وغادي ندوز نريبريزونتي لا موitié دي سيت تيترا. دونك شكون هما لي بوتي كوب اللي غنخدم عليهم؟ دونك لا موitié دي سيت ركزوا معايا سي اون اوبوزيسيون. دونك غادي نبين المكعبات اللي غنخدم عليهم. المهم يكونوا هاد المكعبات اون اوبوزيسيون بحال سترونج. فوالا ناخدو هاد الجوج مثلا. دونك شنو غادي نجي للسونتر ديال كل كوب، غادي نريبريزونتي واحد لاطوم ديال الكربون او سونتر ديالو. نحاول نلونها ماشي لانها مختلفه على لي زاتوم الاخرين، لي فقط غير يبانو لي سيت بوحدهم. فوالا ناخد عاوتاني السونتر ديال هذا. دونك لاحظوا معايا هاد المكعبات اللي اختاريت، واحد القدام وواحد اللور، واحد القدام لتحت وواحد اللور من الفوق. غادي نعاود ندير دابا عكس العمليه، نحاول نختار كولور اخر باش تبان لكم الطريقه باش تكون نظموا الافكار ديالنا. فوالا ها هو هذا، اختاريت واحد بالاحمر اون افون. دابا الا اختاريت دونك ما يمكنش هادو يكونوا بجوجهم عامرين. دونك اوتوماتيكمون فين غنمشي نختار عاوتاني لتحت اللوراني. فوالا اللي جاي اللور من التحت ما يمكنش حتى هو. فوالا نختارو. دونك شنو غادي يبقى عندي؟ ما يمكنش لانهم جايين مطابقين. سي بون. دونك هادشي اللي كندوزو منو دابا راه مزيان ينفعني باش نعرف دونك فين غنمشي. تو سامبلومون غنمشي لا باش ما ندوخوش كاع. هذا الا طاح لنا غادي يجينا هنا، هذا الا طاح لنا غادي يجينا هنا ياك. دونك فين غادي نمشي دابا؟ غادي نمشي لهنا هاد البلاصه. هاهي فوالا. باردون راني تلفت معرفتش اون اوبوزيسيون. وانا خربقتها من الاول. هذا لا. فوالا اون اوبوزيسيون. اش كندير انا؟ روونتها كاع. معرف كي وصلت هاد الحصه كنبدا نحيا. هي هادي اون. كنقول لكم الضامون شي ضامه ما كاينه. سترونج، ها هو سترونج ديالي هو هذا. شفتوها؟ فوالا كنجي تو سامبلومون كنعمر. ها هو عاوتاني هادي. غنمشي عاوتاني للفوق ناخد الصفر كيما العاده ونعكس. فوالا ابخي فين غنمشي عاوتاني. دونك باش ما تخربقوش وتخيلوا معايا الامور كيفاش دايره. هانتوما ندير هذا بكولور اخر.
فوالا. فوالا هادي هي لا ستركتور كربون دياموند. دونك الحصة الجاية ان شاء الله غادي تحاولوا تدرسوا هاد لا ستركتور، لا كومباسيتي، la coordinance, le nombre de motifs par maille, la projection, les coordonnées réduites, la plus petite distance، باش ان شاء الله نسرعوا من الوتيره ديالنا وننتقلوا للكربون غرافيت اللي فيه شويه ديال الخدمه. دونك جيسبر تكونوا استفدتوا من هاد لا سيونس. فوالا اذا كانوا دي كيستيون n'hésitez pas de les poser. sinon تصبحوا على خير. دونك الصديق ديالكم ياسر وقيله، ما بقيتش عاقل بالضبط، ياسر وصفاء سولوني على لي ريون زيكس و اش كا ال، داكشي راه مازال جاي في الطريق، مازال غنخدموه ان شاء الله. مي بور لا كيسيون ديالكم انا غادي نشوف شي وقت ان شاء الله ونجاوبكم عليها اون بريفي. داك لا كيسيون لي كيسيون اللي ما فهمتوش نحاول نشرحو لكم، مي راه مازال غنشرحو ديك لابارتي ضروري باش نكومبليتيو لو طرافاي ديالنا. اوكي صفاء مع ياسر. أستاذ نعم وي. أستاذ دابا بالنسبة لي ستركتور، واش غير هادو اللي كاينين، زعما غير هادو اللي درتي لنا في هذيك الشيما هما اللي كاينين؟ حيتاش لقيت واحد تي اي او 2 واش ما داخلاش في هاد الشيء؟ والتي اي او 2 الا يلاه زاد هاد العام هذا. لا ما كايناش ما لقيتهاش في البوليكوب، غير لقيتها وقلت زعما واش ما كتنتميش لشي ستركتور من هادو ودابا لي دوني د ليكزيرسيس من هادو اللي لي دوني د ليكزيرسيس هما اللي غيبينوا لك واش كتنتمي ولا لا. دابا هادو كيتسموا لي ستركتور دو ريفيرونس، هادو هما البلانين فهمتي. راه كاينه دبل في او 3 واحد ستركتور واحده اخرى، كاينه البيروفسكيت كيقراوها صحاب لي فيستي طنجه. مي دابا نتوما خصكم تقولوا لي داكشي اللي كاين عندكم في البوليكوب. كنهضر على لي زوطخ مع دابا راه حنا مخلطين هنايا ماشي غير اف اس تي وحده، كاين تقريبا واش 3 ولا 4 ديال المدن مختلفين. دونك كل واحد يقول لي باش نخدموا اون فونكسيون ديال باش ندوزو على كل شيء ما نزقلو حتى شي حاجه. الكلاس حتى هو الكلاس كاين هذاك خلاص، هذاك كوما كلشي كيقرا الكلاس. لا كلاس اش دوزو ياك كاين هذاك لا كلاس. يمكن دو تيب اخرين، دو تيب ديال الكلاس اللي عندنا في بوليكو. تري بيان، حيتاش شي خطره الاساسيه تري بيان ملي ذكرتي. دونك غادي نخدمو دو تيب. هو نورمالمون البروغرام اللي كنا متبعين فيه غير ان سول تيب، مي غادي نخدمو ان شاء الله. نحاولوا نطيو كلشي، نحاولوا ندوروا على الكور كامل نرازيوه ان شاء الله. صحيح. واحد السؤال أستاذ بالنسبة وي تفضلي. صافي غير كمل. لا غير تفضلي سيري هانيه فازي. بالنسبة ما هو الماكسيموم اللي خاص تكون. عاودي السؤال راه الصوت تقطع. بالنسبة لا كومباسيتي في كاع هاد لي ستركتور، واش الماكسيموم هي 74 زعما ماشي نبقاو شي 80 ولا هي الماكسي على حساب هادشي اللي درسنا، راه هي اكبر قيمه ممكن نوصلوا ليها في لا كومباسيتي. كاينه اون ستركتور دون لاكيل غادي نشوفوا تو لي سيت، غادي نشوفوا تو لي سيت تيترا، وغنلاحظوا واحد المشكل عاوتاني في لا كومباسيتي. مي لحد الان الماكسيموم اللي لقيناه هو 74%. السؤال ديال وئام موسيو علاش درناهم اون اوبوزيسيون ما درناش كاع لي كوب كاملين؟ و سي باسكو هكا دايره وئام في لا ناتور. هكا الكربون دياموند هكا داير في الطبيعه، هكا خلقوا الله. ماشي حنا دابا حنا راه نقلنا هادشي غير من لا ناتور، ماشي جبناه من راسنا ولا هندسناه ولا شي حاجه، هكا داير في النيتشر. سي بون فوالا. دونك نشوفكم ان شاء الله بعد غدا في شيمي اورغانيك. شيمي اورغانيك كنظن بلي ساليناها واقيلا، سالينا الاورغانيك من غير
من غير مازال غادي نشوفوا لي تيب دي رياكسيون ضروريين حتى هادوك. اي فوالا وندوزو نخدمو كيلكو زيكزيرسيس ومن بعد كيلكو زيكزامان. يلا اللهم يسر، تصبحون على خير.